أشكو عمر إلى الله، أشكو عمر إلى الله، أشكو عمر إلى الله. كلمات كانت بتقولها امرأة سيدة فقيرة في بيت بعيد في الصحراء، في كوخ على قدها، ست فقيرة. فسيدنا عمر بن الخطاب انتوا عارفينه ان هو الفاروق، بيفرق بين الحق والباطل. وهو اثناء تجوله، وان هو كان هي دي السبيل ليه ان هو يتفقد احوال رعيته في الوقت دون. ورجله جابته للصحراء، المكان اللي البت فيه، اللي الست دي السيدة هذه السيدة فيه، فالبيت اللي موجودة فيه. فالست آه سمعها بتقول أشكو عمر إلى الله. الست بتقولها بخلع من القلب، من قلبها من جوه، بتقولها بخلعة قلب بقهرة. فسيدنا عمر لما سمع كده وهي بتشكو إلى الله، فقلبه اتخلع، قلبه وجعه، انتغص قلبه كده، اتضايق. فلا ما بك يا امرأة؟ قالت له أشكو عمر إلى الله. فقال لها وكيف لعمر أن يعرف أحوالك وأخبارك وانت في مكان بعيد كده؟ فقالت له أشكو عمر إلى الله. فسيدنا عمر بص لها كده وخد بعضه وجري على المدينة، نزل على بيته، على داره، وطلب منها طلب. والطلب ده كان ان هو عايز يشهد عليه اتنين شهود. وهقول لكم ايه الحكاية وايه سبب هذه المظلمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبايبي وعيلتي وناسي، عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير وصحة جيدة واسعد حال، واهم حاجة راحة البال والصحة والستر. اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين، كل سنة وانتم طيبين وبخير. اللهم نوينا صيام رمضان كاملا ايمانا واحتسابا. صلوا على الحبيب قلبك يطيب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. استغفر الله العظيم واتوب اليك. سيدنا عمر بعد ما ساب السيدة ونزل على المدينة لداره، راح عمل شوال دقيق كبير. سيدنا عمر كان في 70 من عمره، ومصر ان هو يشيله. لما دخل الخادم اللي عنده، قال له عنك يا سيدي. فراح قال له أتحمل عني أوزاري يوم القيامة؟ ف فكان بيقول لخادمه سكلتك أمك، سكلتك أمك. فالخادم مصر عايز يشيل، لأن سيدنا عمر كان في 70 من عمره، فيعني مشفق عليه انه يشيل حاجة تقيلة زي كده. راح قال له سكلتك امك اتشيل اتحمل عني اوزاري يوم القيامة. وخد شوال الدقيق وطلع على السيدة على رجله وهو حامل الدقيق تقيل، ويطلع على هذه السيدة للصحراء، مكان ما هي بتقعد، مكانها بعيد، المكان البعيد دوت. وراح عامل لها، كنس لها البيت ورتب لها البيت وأعدد لها الطعام. وكمان قام بطبخ الطعام بإعداد، يعني طهي الطعام بنفسه، عمل الخبز بنفسه. بعد ما عمل ده كله قالت له سيدة اللهم بارك فيك، يعني يا رجل، فأنت تستحق بالولاية بالخلافة من عمر. فبص لها كده وقال لها أنا عايزك تأتيني في الصباح. فدلها على المكان والعنوان إنها تجيله إزاي الصبح. لما فعلا جه الصبح وسيدنا عمر دخلت عليه هذه الامرأة، فالست خافت، بقت تتراجع. فقال لها ما بك يا امرأة؟ لا تخافي، تعالي، مع ان ما تخافيش، تعالي ما تخافيش. بقت كل ما تقدم عايزة ترجع تاني، بقى لا تعالي ما تخافيش. فطلب منها تكتب مظلمة زي شكوى كده، لما بنكتب شكوى في ورقة. فكتبت المظلمة وشهد عليها سيدنا عثمان بن عفان وسيدنا علي بن أبي طالب، وكان في بعض الصحابة قاعدين والخادم كان قاعد. بعد ما كتب المظلمة وخدها، فقال لها بكم تبيعي هذه المظلمة؟ فقالت له بصيت له كده، يعني عملت اللي عليك، وجاب لها وعمل اللي عليه وزيادة يعني. فقال لها بكم تبيعي هذه المظلمة؟ فهي كانت بتسكت، يعني هتعمل اكتر من كده ايه؟ فايه قعد ألح عليها في السؤال بكم تبيعي هذه المظلمة. فراحت لما لقيته بيلحي في السؤال قالت له 40 درهم. عطاها ال 40 درهم وخد الورقة. والورقة دي أخدها وخلى سيدنا عثمان بن عفان وسيدنا علي بن أبي طالب يشهدوا عليها إن هم تاخدهم. وطلب منهم طلب وقال لهم هو ده الطلب، إن انتوا تحطوا لي هذه المظلمة في كفني بعد ما تكفنوني، وبعد ما اموت تحطوها في كفني، علشان لما اقابل ربنا اشوف ايه يعني. شوفوا الذنب، شوفوا الاحساس بالذنب وصل لغاية فين، شوف الإحساس بالذنب وصل لغاية فين. عمل اللي عليه وحمل الدقيق على كتفه في 70 من عمره، عدلت لها الطعام، يعني واداها حق المظلمة وخد المظلمة علشان يشوف هل هو وفى بحقه لهذه الدرجة. شفته؟ مات عمر،
مات عمر. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، فضلا وليس امرا، لا يكون اللي مجاش نورني في القناه اتمنى يجي ينورني، واتمنى عيلتي تكبر اكتر واكتر. و متشكرة حبايبي اللي معايا، متشكرة حبايبي اللي جم منوروني، متشكرة حبايبي برا مصر وجوه مصر، ألف مليون شكر، ودمتم في رعاية الله وحفظه.